نعم، اطلعت على الإجراءات التي يقوم بها المركز، وبالتعاون مع استشارة إخصائي الأذن والأنف والحنجرة، واستشارة اختصاص الأمراض الصدرية، وبالتعاون مع أطباء الأطفال. فهذه الإجراءات التي يتم عملها هي من الإجراءات المهمة والناجعة، وهي من الإجراءات الحديثة التي تساعد في التخلص من العديد من الأعراض، كأعراض الشخير وأعراض انقطاع التنفس أثناء النوم. نتمنى أن يتم التعامل معها بشكل أكبر، وإيصال هذه التقنيات إلى العديد من ال المرضى الذين يحتاجونها، وأن يعني أن يكون هناك تعاون أكبر ما بين الاختصاصات الطبية.